قعدت اقول لنفسي النهارده هنتغدى ايه، النهارده هنتغدى ايه النهارده. وبعدين طلعت فراخ ورحت متبلاها تتبيله حلوه كده، تتبيله خفيفه جدا، وحاطه معاها البصل وحاطه معاها البطاطس، وعملت معاها رز بالجزر، وطلعت غدوه روعه جدا. والله العظيم الفراخ زي ما تكون مشويه بالظبط وخفيفه، ما فيهاش اي حاجه خالص. وعلى فكره اكله سهله، ما بتاخدش وقت خالص. يلا بينا نشوف عملناها ازاي. بس يا ريت لو عجبتكم تعملوا لي بقى لايك واشتراك في القناه، يا ريت، وتكتبوا لي كومنت حلو كده. انا بشكر كل الناس اللي عندي في القناه الحقيقه، كلكم اخوات عزاز جدا. اشكركم واتمنى ان انتوا تزيدوا عشان القناه تتفعل. يلا بينا نبدا. طبعا في حبيتين بطاطس، في فراخ، في بصل، في فلفل اخضر، وفي نص ليمونه انتوا شايفينها بعيده اهي. الحكاية ما فيهاش دوشة ولا فيها غلبة ولا فيها أي افتكاسات خالص. قطعنا البصل، قطعوها زي ما انتوا عايزين. أنا قطعته جوليان، فانتوا قطعوا زي ما انتوا عايزين. ومش لازم حجم معين يعني، ونص ونص كده كويس. قطعته كله، وقطعت الفلفل معاه برضو أي تقطيعة كده، زي ما تكوني بتقطعي للسلطة مثلا أو كده يعني. بس. وحطيت كل حطيت البصل والفلفل، حطيتهم في الصينية اللي انا هسوي فيها الفراخ. تمام. حطيت، بدأت بقى احط البهارات. يلا نتابع مع بعض بقى البهارات اللي انا هستخدمها. مش كتيرة وموجودة في كل بيت وسهلة جدا، بس بتدي طعم جميل. اول حاجة حطيتها الملح. الملح هحطه دلوقتي اهو معاكم. برضو ما تكتريش ملح، لان انا مش هعمل شوربه ولا هعمل صوص، انا هعمل صوص خفيف قوي قوي. فكل لما تغلي معاكي كل لما تحدق، فما تحاوليش انك تزودي الملح قوي في الاول. حطيت كمون، حطيت كزبره، شويه شطه، شويه سبع بهارات، وكمان آه يجي ربع معلقه كده يعني قرفه ناعمه، لان طبعا بتخلي الاكل طعمه حلو جدا، بالذات الفراخ والصواني والحاجات دي. وشويه زيت حلوين كده. فلفل اسود، ده اساسي. ولو عندك جوز الطيب رشه جوز الطيب، بس الحقيقه انا ما كانتش موجوده عندي جوز الطيب. نص ليمونه. ولو عايزه تبشري كمان البشر الليمون حطيه، مش هيقول لا. وفي الاخر وحطينا شويه خل، وفي الاخر حطيت شويه زعتر ناشفين. تمام كده. بعد ما حطيت الخلطه دي كلها والتوابل دي كلها، هدلكهم في بعض جامد قوي، بحيث ان يعني تقعدي بقى تدلكي فيهم كده كويس قوي، بحيث ان البصل مع الزيت مع الخل مع التوابل مع كل ده ينزل، يعني تحس ان هو كده دبل في بعض وعطى طعم جميل حقيقة. الطريقة دي والحركة دي بتخلي الحاجة طعمها حلو قوي قوي. جبت الوراك بتاعتي والصدور، فتحتها كده بالسكينة المشرشرة. لازم سكينة مشرشرة حامية عشان تديكي نتيجة كويسة، ما تهريش الحاجة معاكي. تمام. والصدور فتحتها من النص عشان كل ده هيتحشي من الخضار اللي انا عاملاه دلوقتي. ده بيخلي طعم الفراخ من جوه حلو، و... ولما تحمريها في الفرن بيديها ريحة وطعم حلو قوي، وزي ما تكون مشوية بالظبط فعلا. وطبعا الخضار مغذي ومفيد. فتحت كل حاجة وحطيت فيها حشتها. برضو الفراخ تحت الجلد هتشرب الفتحات اللي انا عاملاها دي، هتبقى هتشرب من الخلطة كويس قوي زي ما انتم شايفين كده. تمام. تبلتها كلها حلوة قوي ومليتها كلها حلوة قوي، وظبطت وخدت الزيادة كلها حطيتها فوق الوش على الصينية، وظبطت الصينية. وكمان قطعت فلفلاية زيادة فوق الصينية مع البصل والحاجات دي كلها. تمام كده قوي. تمام كده الصينية خلاص جاهزة، هنحطها في الفرن. لا مش في الفرن، لا انا حطيتها فوق شوية لحد ما اتشوحت، لان انا ما صورتش الجزء ده الحقيقة. اتشوحت وبعدين زودتها مية. تمام. المية دي انا مش هستخدمها كلها في الفراخ، انا سبتها لما بدأت قربت تستوي شوية، ورحت شايلة منها شوية حلوين عشان اعمل بيهم الرز بالجزر. وسبتهم بقى. قطعت في الاخر معاها البطاطس، بس المشهد ده ما تصورش برضو. وبعد كده بدأت احطها في الفرن. لما اتحطت في الفرن خدت وش جميل جدا جدا جدا، ولون رائع جدا، والطعم والريحة حكاية. اتمنى ان انتوا تجربوها، هي سهلة جدا. او بعد ما استوت واتحمرت، طعمها وريحتها وشكلها تحفة جدا جدا. البصل مع البطاطس مع الفراخ مع التوابل اللي احنا حاطينها والفلفل الاخضر، جميلة جدا جدا. عملنا الرز بالجزر الحمد لله واستوى. هنغرب بقى. شوفوا بقى طريقة الغرف جميلة والتقديم حلو. وخلي
خفيفة وتفتح النفس جدا. عملنا بولة رز رز بالجزر، على فكرة بيبقى طعمه حلو قوي. وطبعا لما حطيت له شوية شوربة مع الفراخ، كان فيه التوابل اللي محطوطة وطعم الفراخ، فكان عاطي ريحة جميلة جدا جدا في الأكل. عندنا كده الفراخ بتاعتنا، حطوا ادي الورك. شفتوا منظر الورك عامل ازاي؟ احلى من الفراخ المشوية مليون مرة، وطرية من جوه وناشفة من بره. وعلى فكرة ريحتها حكاية حلوة جدا. وتفتحي كده تشيلي كده الجلدة المقرمشة دي، تلاقي تحتيها البصل والفلفل والحاجات اللي انت شايفاها دي كلها اللي احنا حطيناها فيها. والطعم حكاية. يا ريت ما حدش يشتري فراخ مشوية من بره يا جماعة، واعتمدوا على نفسكم في البيت واعملوا الاكل جميل جدا بيبقى في البيت والله. شفتوا بقى؟ والبطاطس، كل الحاجات جميلة. الف هنا وشفا. مطبخ مصرية بيتمنى لكم كل خير، وبيقول لكم شكرا على متابعتكم. باي باي.